عدد قتلى النظام، عدد قتلى النظام في هذا الحاجز. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، تم اعطال دبابتين، الحمد لله رب العالمين. وهناك مصفحة محرقة بالكامل بإذن الله، وفيها قتلى الأسد بإذن الله، بإذن الله رب العالمين. يقول نار الدنيا وسيلقون جهنم بإذن الله، بإذن الله تعالى. المجاهد أبو سعدو، شو بتحب توجه كلمة لبشار الكلب اللي قتل ابنك؟ أنا بشكي لله، وبإذن الله بإذن الله بإذن الله جايينه، بإذن الله. دم جايينه، دم ابنك ما راح حدا، جايينه، دم الشهداء جايينه بإذن الله. الله أكبر.